السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد من كبسولات أنسبل بالعربي. أهلا بيكم في الكبسولة الخاصة بامتحان EX294 Red Hat Certified Engineer أو RHCE Exam for Red Hat Enterprise Linux 8. في ناس طلبت مني ملاحظات عن الامتحان ده وتعمل ايه لما تدخل الامتحان، وشوية اسئلة هحاول اجاوب عليها باختصار بدون ما اكون بفيوليت ال NDA الخاصة بالامتحان. اولا هنتكلم عن الامتحان عبارة عن ايه وايه هي المعلومات اللي بتكون مطلوبة انك تكون ملم بيها او عندك خبرة مماثلة ليها. الاول introduction سريعة عن الامتحان. اللينك الخاص بالامتحان زي ما انتم شايفين هتلاقوه في الفيديو description تحت. باختصار شديد جدا الامتحان بيكون عبارة عن ايه؟ بيبقى Performance Based Red Hat Certified Engineer Exam. الامتحان بيبقى based على Red Hat Enterprise Linux 8 و Red Hat Ansible Engine 2.8 حاليا. الامتحان بيختبر ازاي تمانج multiple systems باستخدام Red Hat Ansible Engine وازاي execute common system administration tasks across a number of systems with Ansible. الديوريشن الخاصة بالامتحان عبارة عن 4 ساعات، وده الكوست الخاص بيه هنا في رب. بعد ما هتنجح في الامتحان ده هتبقى RHCE. ده بيفتح لك الباس انك تدخل الليفل اعلى وتبقى RHCA او Red Hat Certified Architect. مين المفروض يدخل الامتحان؟ ناس عندها experience في Red Hat Enterprise Linux Systems، System Administrators اللي حضروا Red Hat System Administration 3 Course Linux Automation with Ansible RH294، الناس اللي عايزة تكمل تبقى RHCA، الناس اللي شغالة في ال DevOps. ال Prerequisites الامتحان زي ما انتم شايفين RH124 RH134 أو RHCSA Rapid Track Course. لازم تبقوا معرفين الكونتنت الخاصة ب RHCSA Exam EX200، ولازم تبقوا معرفين الكونتنت المطلوبة في الإكزام EX294، ولازم تبقوا معرفين الأوبجكتيفز الخاصة بالإكزام ده. الأوبجكتيفز الخاصة بالإكزام ده هتلاقوها هنا تحت التاب Objectives، وهتلاقوا برضو انت محتاج تبقى عارف ايه تحت التاب What you need to know. دي مقدمة باختصار شديد عن EX294 Exam. نتكلم دلوقتي عن أهم الملاحظات في الامتحان. أول ملحوظة، الوقت مش هيكفي، لازم تعمل prioritize وتحل على الأساس ده. زي ما قلنا قبل كده الإكزام duration 4 ساعات مش هيكفوا، لازم prioritize. لازم تتدربوا كويس جدا ازاي تستخدموا docs.ansible.com. هتلاقوا لينك للفيديو اللي احنا شرحنا فيه الدوكس فوق على اليمين. لازم تتأكدوا انكم تعرفوا تستخدموا frequently asked questions في الدوكس. الاتنين دول هيبقوا متاحين في الإكزام سواء docs.ansible.com أو frequently asked questions. استخدموا 3 تيرمينال ويندوز، واحدة الانسبل -doc، واحدة علشان تكتب فيها Playbook، واحدة علشان تختبر اللي انت بتشتغله. اتأكد انك بتعرف تشتغل conditionals وتيستس قبل ما تدخل الامتحان. لو الكوماند ده fail اعمل كذا. ابني البلاي-بوك الخاص بيك step by step، واستخدم debug module علشان تتست الفاريبلز باستخدام الديباج موديول. مهمة. ذاكر كويس الرولز، مهمة. لازم تبقى عارف ازاي تشتغل بانكودد باسوردز، مهمة. استخدموا command او shell modules لو انت ما تعرفش تستخدم غيرهم، دي هتفيد احسن من لا شيء. استخدموا ignore errors. لازم تبقوا عارفين كويس جدا ازاي تستخدموا البلوكس. ابني البلاي بوكس عبارة عن كذا plays. لو الرول بيحاول يسيت variable وصعب الموضوع ده بالنسبة لك، hard code الفاليو الخاصة بالفاريبل ده. استخدم setup module علشان تنفورس الفاكت gathering. افتكر كويس جدا ان الماشينز هتبقى restarted او resetted، لازم السوليوشنز تبقى available بعد الريستارت او reset. كده احنا خلصنا الجزء الخاص بالامتحان وملاحظاتي عنه وازاي تحضر له باختصار شديد جدا وبدون ما violate ال NDA. اتمنى لكل واحد عاوز يدخل الامتحان التوفيق والنجاح ان شاء الله، ويا ريت اللي يدخل الامتحان يبعت لنا ملاحظاته بدون الاخلال بال NDA. استنوني في الفيديو اللي جاي من كورس انسبل بالعربي، واللي هنتكلم فيه عن ازاي نكتب او البلاي بوك لينا في الكورس ان شاء الله. سلام.